في هذا المكان أعلنت هيمنة أمريكا على اقتصاد العالم. هنا وقعت 44 دولة من الدول المنتصرة في الحرب العالمية الثانية على اتفاقية بريتن وودز في الولايات المتحدة عام 1944. These meetings are designed to promote trade in the post-war world and to create a foundation for lasting peace. تحقيق السلام كان شعار المؤتمر، لكن كانت هناك أهداف أبعد للمجتمعين، أهمها ربط عملات الدول المشاركة بالدولار الأمريكي بدلاً من الذهب، والموافقة على نظام ثابت لأسعار الصرف. تحولت الورقة الخضراء هذه من عملة محلية إلى عملة دولية بعد المؤتمر. مؤتمر بريتن وودز يؤكد لنا أن الهيمنة الاقتصادية العالمية للولايات المتحدة لم تكن محض مصادفة، بل هي نتاج عوامل كثيرة ومعقدة تطورت على مدار عقود. وللتبسيط أكثر، تقوم الهيمنة الاقتصادية الأمريكية على 3 عوامل أساسية. أولاً، نظام مالي صارم، الدولار فوق كل شيء. الدولار يمثل 60% من احتياطات النقد الأجنبي في البنوك المركزية في العالم، ويستخدم لتسوية 88% من جميع المعاملات التجارية العالمية. فمثلاً، حتى اندلاع حرب روسيا على أوكرانيا، ظلت موسكو على مدى عقود تبيع النفط لدول العالم بالدولار الأمريكي. في تداول السلع، تستخدم الشركات والبلدان في أكثر الأحيان الدولار ليس رضوخاً لأمريكا، بل لأنه وسيلة تبادل سهلة الوصول إلى أسواق التمويل الدولية، ولأنه عملة مستقرة مقارنة بالخيارات الأخرى. Investors like the dollar because it's stable. They know that you have a country where there's a central bank that has stepped in to shore up markets and intervenes in the economy at whatever cost to make sure it doesn't crash. هذه الأداة منحت أمريكا التفوق في أهم مجالين في العالم: السلاح والمال. فأمريكا هي أكبر مصدر للأسلحة في العالم. ووفقاً لتقرير معهد ستوكهولم الدولي لأبحاث السلام، بلغت حصة واشنطن من صادرات الأسلحة العالمية 42% بين عامي 2018 و2022. وتشكل دول الناتو 55% من واردات الأسلحة الأمريكية، وذلك ما يعزز قوة الولايات المتحدة في هذا المجال. وعلى الجانب الآخر، تسيطر الولايات المتحدة تقليدياً على منصب رئيس البنك الدولي، ومنذ تأسيسه عام 1944 كان جميع رؤسائه من الأمريكيين. وتمتلك أيضاً أكبر حصة تصويت في صندوق النقد، إذ تسيطر على 16.5% من إجمالي الأصوات وفقاً لتقرير صندوق النقد الدولي لعام 2023. وهذا يعني أن بمقدورها تعطيل أي قرار، لأن الموافقة تحتاج إلى تأييد 85% من الأعضاء. هذه الهيمنة تجعل الولايات المتحدة قادرة على فرض عقوبات اقتصادية مؤثرة على أي دولة تخالف توجهاتها، وتجعل الدولار في النهاية أداة فعالة لتحقيق المكاسب الاستراتيجية الخارجية. وثمة أداة أخرى لا تقل أهمية عن الدولار، فلو وصلت إلى حسابك حوالة مصرفية من الخارج، فلا بد أنها مرت بنظام سويفت. وهذا النظام بمنزلة شريان مالي عالمي يربط 11,000 بنك ومؤسسة في أكثر من 200 دولة. وبمقدور الولايات المتحدة منع أي دولة أو كيان من الوصول إليه، وقد فعلت هذا مع البنوك الروسية في أعقاب الحرب في أوكرانيا. In this hand, I have millions of dollars for you and your friends if you play our game. In this hand, I have a gun in case you decide not to. ثانياً، المعلومات. لا أحد يتفوق على أمريكا في التجسس.
وكالة الأمن القومي NSA ووكالات أمنية أخرى لديها قدرات هائلة على جمع معلومات حساسة من خلال التجسس الإلكتروني، وليست كل معلومة تستخدم لأغراض أمنية، فللبيانات السرية أيضاً أبعاد اقتصادية تعزز نفوذ الشركات الأمريكية على الساحة العالمية. شركات التقنية الأمريكية مثل جوجل وآبل وأمازون ومايكروسوفت تحتل مكانة متقدمة في السوق العالمية وتسيطر على كميات هائلة من البيانات من جميع بقاع العالم، وتساهم البيانات في تحديد الاتجاهات الاقتصادية العالمية والتحكم في الاقتصاد الرقمي الجديد. العامل الثالث: احتكار الفكرة. هواوي، تيك توك، أشباه الموصلات، تقنيات الجيل الخامس والسادس، هذه من أبرز ملفات الصراع الدائر بين الولايات المتحدة والصين خلال ولايتي ترامب وبايدن. في النزاع مع شركة هواوي الصينية، استخدمت الولايات المتحدة سيطرتها على البرمجيات الأساسية لتقييد قدرة الشركة الصينية على الحصول على أشباه الموصلات الضرورية لمنتجاتها، وهو ما ألحق بالشركة ضرراً كبيراً. وإذا كانت الشركات الأمريكية قد خسرت جزءاً من سوق التصنيع الفعلي لأشباه الموصلات أو الرقائق الإلكترونية، فما تزال البرمجيات التي تستخدم لتصميم هذه الرقائق أمريكية بالكامل. هذه الصراعات ليست بالضرورة ذات دوافع مالية وتجارية، بل بهدف تثبيت الهيمنة الأمريكية على احتياجات العالم الأساسية. يعني بوضوح أكثر، لسنا الأفضل، لكننا الوحيدون. 14 years ago, the U.S. economy was a bloated dinosaur. 14 years ago, we collectively produced a modest quality good. We were selling it to the world at a high price. هل تستمر هيمنة أمريكا على الاقتصاد العالمي إلى الأبد؟ بحسب دراسة حديثة لموقع كوين تريبيون، تراجعت حالياً حصة الدولار الأمريكي في الاحتياطات العالمية لأول مرة منذ عقود. يفسر هذا التراجع وفق الدراسة بعدة أسباب أساسية، في مقدمتها تغيرات عميقة تقودها الاقتصادات الناشئة واتجاه البنوك المركزية في البلدان النامية إلى الذهب وعملاتها المحلية، ما يمهد لتأسيس نظام نقدي بعيد عن الدولار. وتهدد الهيمنة الأمريكية بشكل أكبر دول البريكس التي تسعى لإعادة تشكيل النظام المالي العالمي. فهل تنجح الولايات المتحدة في مواجهة جملة من التحديات لكسر هيمنتها، أم إن عالماً مالياً متعدد الأقطاب يولد حالياً؟